صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر وتوفنا مع الأبرار اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين اللهم ارحمنا فإنك خير الحافظين اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين اللهم افتحنا فإنك خير الفاتحين اللهم احكمنا فإنك خير الحاكمين اللهم رب ارحمنا كما ربياني صغيرا وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا أي مهيان بريان شرط شرطمان Allah jemaah siap sahabat polisi Allah Allah amalan siap sahabat hidup pemuda mengumpulkan beliau amalan sekali dari terapi kamu mengumpulkan beliau Allah umur patung beliau আমাদের